مملحات بدون عجينه، يجوا مفرمجين وخفاف، لا يدوا البلاصة تاع البوراك. تقدموهم مع الشربه والتقرميش داير حاله، رايحين تضربوا عليهم كامل في الطاولة تاعكم تاع رمضان. غير ما تسجلوش هذه الوصفة. في المقله تاعي ندير الكمية تاعي تاع البصل، شوية تاع الطرشي، لهنا كنت قطعتهم بتيدي، ونضيفوا الكمية تاعنا تاع ال poulet، نقليهم مليح. نضيفوا الكمية تاعنا تاع les épices، فلفل الكحل والملح وشوية تاع راس الحانوت. بعد ما يطيبوا معاكم نضيفوا الكمية تاعنا تاع ال fromage ونخلوا la farce تاعنا واجدة. جيبوا خبز تورتيلا ولا خبز طاكوس، تقطعوا على شكل مستطيلات وتفرسيو لهنا ب la farce هذيك شوية تاع القوده وتلصقوا بالبيض. تفينيو كامل هذوك المستطيلات تاعكم على شكل بوراك حتى تكملوا كامل الكمية اللي عندكم، وتجيبوا لهنا باش تبانيوهم، اللي حتجوزوهم في البيض، تعاودوا في الفارينه وتعاودوا في البيض وتعاودوا في la chapelure. كملوا كامل الكمية تاعنا ونديروا الزيت تاعنا تسخن. لازم الزيت تاعنا ما تكونش باردة باش ما يشربوش معنا زيت، وما تكونش سخونة بزاف باش ما ينحرقوش معنا. لهنا نخلوهم يتقلاو حتى يدوا التحميره هذيك. والوصفه تاعنا راهي واجدة تاع نهار اليوم، ما بقى عليكم تجربوها وترجعوا لي كامل رايكم.